وسهلا فيكم بيوميات حنان. اليوم جيتكم ب vlog حلو وجديد. جايين عند الخديوي، فيها مسابح ومطاعم، مطاعم عادية وفي مطاعم عربية مثل الخيام. شايفين مثل ما لكم شايفين، شايفين القعدة بتجنن ما شاء الله. على طريق الفيلاجات هاي كمان. هاي مسابح للولاد صغار، فاضي ما فضوها للمي، فضوها وسخة المي. ايه هدول هن المسابح كبار للأطفال. أنا جيت اليوم أتغدى هون. هلا هدول خيم، لو بدك تاكلي مثلا مندي أو المنسف الأردني أو أي منسف بتضمن الخيم. هي هون قعدتي أنا هلا على البحر. انتبهي ما تطفشي بالمي، الأرض كلها مي لأن كانوا عم يسبحوا. صراحة نحن ما جربنا السباحة هون. يلا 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 نروح على البحر. ماما أنا أول. شايفين القعدة على البحر؟ أنا أول هاي. اطلعي لحالك، تعرفي تطلعي؟ هات اطلعك، تعي تعي اطلعك أنا. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا شطورة يا شاطرة. ليلون hi guys. Hi guys. يا عمري ال guys انتي. هدول هن الكبار للأطفال. شايفين المنظر؟ إن شاء الله هيك يعطي حقه، لأن المنظر عن جد تحفة. أنا بحب البحر. هصورك، تفضلي لهم bye. هاي عائلتي عم تطلب أكل، بيطلبوا لي أكيد لإلي. هذا هو البحر. شايفين البحر ما أحلى؟ ما شاء الله بجنن. هلا بس طلبنا الأكل رح نكون مع بعض. شلونك خالة؟ ايش اخبارك؟ شوفي هذا المكان اللي دخلتي له مع اسعد، كان الدنيا شوب. شايفة ما احلى المكان؟ هلا جينا نحن المساء، المكان كتير حلو، القعدة على البحر. والله اشتهيتك كتير. شايفة؟ يلا شي يوم تجي بنقعد بنروح. هلا هي هي المركب اللي رح تيجي تاخذنا نروح بالبحر جولة. هلا وصل الأكل. بعد ما خلصنا مركب هلا وصلت وجبتي فاهيتا مع البطاطا. هلا رح نبدا ناكل باذن الله.